خوتي، y a deux trucs راني حاب نهضر عليهم. كاين زوج حاجات، انا بانوني في تيك توك، sinon نهضر عليهم في تيك توك. انا مباني. الحاجة الاولى، هذاك اللي دار ال geste ال coucou، القرش يدير له ال geste هذاك، t'es vrai زامل وانت عطاي، والحراشي الاول اللي يتلاقى بك ينكلك يماك، باش تكون على بالك. وعندنا تصاورك و les vidéos تاعك وكل حاجة. كوكو العزيز، رانا معاك خويا jusqu'au bout صاحبي، باش توصل le point هذا اللي دير هدا كيما هادي تاع زوامل. صاحبي، حنا ما نسمحوش في حقنا في هاد العفسة هاد. الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، حنهضر على اللي نفسدو في ديور الناس، tu vois، على بالكم bien على واش راني نهضر. صاحبي، انا انت ما عندي معاك حتى حاجه، mais بصح دير في بالك عفسه، نجيبوك نجيبوك صاحبي، tu vois، نجيبوك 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 نجيبوك، ونهار نجيبوك صاحبي نقدر نديرو بيك امورات مقودين مقودين صاحبي. اسمع بالك، دير في بالك بلي الدنيا live ولا الدنيا تيك توك ولا الدنيا فيسبوك ولا الدنيا الكرسي. وشوف بالك، زعما دير في بالك بلي انا كيما هادوك الناس زعما من هنايا. انا شريكي zéro فرانش، ma carrière كاع zéro فرانش صاحبي. انا شريكي حياتي الشخصية خليتها à part، وحياتي تاع الراب et tout من خليتها à part. تما اذا عندك باش تهضر عليا غير طلقك صاحبي، وغير احكي زعما les doigts يجيبوهم عليا وصغار هكذا من شريك. انا نطلع بكل حاجه، انا بكل اي حاجة نطلع بها في الدنيا هذه يا صاحبي. انا نعرف روحي بلي انسان راجل صاحبي، jamais نهبط سروالي. هذه هي الحاجة اللي نشريكي fier بها صاحبي. à part ça نقدر نطلع لك بكل حاجة. انا باغي زعما تجيب لي طاكسي وتقول لي تايا هادشي وصوالح ودير كيما دير الناس وبنات الناس وصوالح هكذا منا. انا شريكي نهضر معاك واحد الحاجة برك، هذا ما انا شي كنبغى عليك، انا نجي لك لدارك صاحبي، ديك الدار وما زعما دوك انا ما تذكرش اسمك، انا شوية intelligent، بالك زعما تقول بلي نشكي بيك وصوالح ودير la face هذيك المرة ديال تاع الشكاوي تاعك صوالح، وزعما باش تقول بلي زعما جبت اسمك ولا جبت اسم حتى واحد صاحبي، باش زعما تقول راهي menacé فيا وترفد عليا قضية وصوالح. في بالك ما ترفد عليا قضية صوالح، شو نطيح انايا؟ كاين 35,000 بنادم مورايا صاحبي، نقضيو عليك شريك، نقضيو عليك نقضيو عليك. كيما دخلت ديور الناس صاحبي، الناس تدخل لك دارك صاحبي، راك شايف؟ والناس كي يدخلوا لك دارك ما يدخلوش دارك هكذاك برك صاحبي، باش تكون على بالك بيها صاحبي. Fais attention à toi خويا، fais attention vraiment toi. انا هاوليك بوجهي رياض بوروبا صاحبي، بوجهي شريك. انا ما نجيك مخبي، ما نجيك كدا ما نجيك كدا، ما راني مشري، ما راني كدا، ما راني حتى حاجه. انا غاضوني برك الناس. و اسحاق فوبيا، راني معاك ظلمه صاحبي، باش تكون على بالك.